مثلث العشار القائم على بما يسمى قانون وإذا العشار عطلت. اقرأ بقى وشوف الأيام دي إن لم ترى من سبقك واللاحقين. ولكن كل جيل بجلباب يختلف عن الآخر أي فتنة وجهة جديدة. هل أنت قادر على غرس الرباني اللي علمه إياك من خلال المثلث وبقيت له خليفة مستخلف؟ عرفنا ده المثلث تساوى، يبقى عرفنا كيفية وجود النواة إي ها إي 2 إي وما بينهما الهاء هاجر بتوضيحه بما شابه مع المثلث الخاتم اللي يشكل النواة، وعندما الخاتم يشكل نواة القرآن يبقى شكل لنا صفوة القرآن. عندما يكون صفوة القرآن يشكل عنصر لأنه اقتناه بشكل الفطنة، تكيس به وفطن من خلال علمه ببدايته ونهايته وما يريد، مع مراعاة سمعه لك من الجلدة للجلدة. ولكن العبرة مش في السماع، العبرة في انك تجيب رقم 1 اللي هو الألف اللي يشكل صراط مستقيم وسم الخياط تمرر منه القرآن كله، لأنه في ذاته يحمل نواة تسمى وفيه آيات هن أم الكتاب. وإن لم يكن لك هذا الألف صراط مستقيم ويريك المعارج والمدارك فلن يكون لك معراج ولا مدرك ترقص بينهم بقى في النص. يبقى إبراهيم ورانا كيفية الغرس كنواه، وتعنصر منه سيدنا إسماعيل وما بينهما الأم اللي هي اللواحة أي نواة التلويح الهجرة. هاجر من الدنيا إلى الآخر، من العمل إلى اللا عمل، من الأجر إلى أعظم الأجر إلى الشهادة، من مركز تدريب بشكل الجيش إلى قوة أساسية، من مشرق يوم أنت جيت شفته دائم قائم على يوم ب1000 عام ينتهي بالزوجين 24 ساعة 12 و12 ليلك ونهارك مقياس. اليوم عند الله سبحانه وتعالى بيبدأ من هنا. هتقابل بقى 50,000 مادة سوداء يوم ب50,000، وبعدين هتدخل على 100,000 السماء يقول الحمد لله على السلامة على دماغي من فوق، عشان ما عدتش تلعب في صواميل دماغي تاني. ده أنا هعلمك ضبط الأمبير إزاي بالرياضيات القائمة على التاريخ والجغرافيا، إنك تجيبوا معارج ومدارج دون أن تتعطر في لواقح رياح. فهنا عندما نرى المثلث الأولي إبراهيم، هنا الغرس بينهما هاجر نواة مثلث الهجرة، وده عشرة كاملة نواة الغرس لأنه الروح، والأم تشكل النفس والابن يشكل الجسد اللي تكون من كلاهما، حتى تعي أن تكوننا من بينهما من الطين بتاع السبع سماوات 7 أراضين. فهذا المثلث يشكل لنا مقياس الغرس، وما بينهما الوسطية جبنا المثلث الشر ومثلث الخير وصرح هامان وصرح هارون. صرح هامان القائم على الجهل المضجع القائم على علم مع سلك الإصرار والتنصر، وصرح هارون القائم على علم مدارك ومعارك إلى ويدينا رقم 3 الخاتم، ووضع الشمس في يمينه مقياس والقمر في يساره، لأن القمر ميقات النار والشمس نواة ذرة النار المجسمة، إلى أن ينقشع هذا الجلباب ويتحول إلى نور.
يرتقي نور حتى يرى وجهه العزيز الرحيم اللي أتحفنا وأهدانا هذه المنظومة الكونية العظيمة اللي بها مقياس ذرة علم واحدة تسامر الناس من بداية الثمر المؤدي إلى اللانهاية اللجي الأعظم إلى أين؟ من الأسود المادة السوداء، ولا مقياس الذرة المجهرية، ولا البيضاء اللي هو فوق الماء؟ ما عشان تعمل مقياس الذرة اللي عندك كنت تشوف اللجي ايه اللي بيسحبك باللام الكونية. ما انت عندك لام شمسية ولام قمرية ولام حركية ولام كونية، 4 لام. زي ما في تدبر، في تفكر، في تذكر، في تذكير تذكر. في مثلثات ثلاثية ورباعية وخماسية حسب تحديد النسب يا حبيبي، ولكن لا تنسى النشأة تكون لك مقياس. الأزواج الثلاثة 7 سماوات 7 أراضين من ماء، 7 سماوات 7 أراضين من نار تحتهم، و7 سماوات 7 أراضين من نور أعلاهم. ونحن ما بينهما اتخلقنا من طين في طين إلى طين، ويشكل مقياس نواة العلم للمادة السوداء. لو جعلها سرمدة بقى بدون ذرة هذه الشمس اللي تشكل أم النار المنجبة لأم النور، نواة ينعكس ضوءها في القمر تديك الشمس والقمر. الشمس الأخيرة مشرق لا مغرب له، والقمر هذا اللي فيه العداد بيعد لواحة للبشر، اللواح هلال. ليه؟ أصلها أهلة، ضربة أهلة على طول 60 70 فوق 70، اقلب أهلة على طول دائرية. إن لم تراها كده، ما أنت تراها كده بكل الاتجاهات، أنت في النص. هتعدي إزاي؟ إلا برب العرش العظيم، ثم العلم اللي يشكل لك معراج. وهذا العلم هو الكتاب، والكتاب يشكل لنا ذات العلي لأنه القرآن، لأنه من وضعه لنا مقياس إلى أن يرينا ذات العلي. ومن خلال هذا القسطاس نتحدث، لأن لا قسطاس دون خلاف هذا القسطاس. وتذكر المثلث الثلثين والثلث بين حواء وآدم. افتكر المثلث الثاني وارجع عد ثباتك مظبوط عشان تعي إلى أين أنت ذاهب بمقاييس علمية قائمة على ومكنا له في الأرض وفي السماوات، مع مراعاة الواو اللواحة. بصوا ضرب التبان. هذا المثلث الأول الغرس، غرس العلم ويشكل لنا نواة الإنشار. أرينا مناسكنا، هيوضع علم المناسك اللي فيها الزوجين، العلم والعبادات. وهنا العلم والعبادات إن لم ترى هنا، ولكن هنا أحرف، هنا أرقام حتى تعي القدسية والمتشابهات. إن هنا أرقام صدق، هنا أحرف بقى، حرف براحتك، هتجيب أسماء بمزاجك، والأسماء دي هو اللي هيديها لك وأنت اللي هتختار. ودي كلها من الأسماء فوق 99. مع اسم سعادتك الخليفة بقت 100. مع باقي اللي جاي ده واللي سبقوك دول هم المقياس الدائم والدائم، دائم من خلال التورث ودائم من خلال كالحصيد. إن لم نعي قانون الذرة ونقول الراجل ده بقعد يقول لنا الذرة كتير ما بتفهمش، لا أنا بجيب لك على المستوى الجاهل والأمي والمتعلم، 3 في حديث واحد حتى الجميع يطلع بما يسمى مثلثات تكون له مقياس ونور يفتح به أنوار عند رب العرش العظيم.
فهنا ذكرنا مثلث الغرس، أي نشأة، غرس المناسك ونشأة المناسك، لأن ده مش أبو الأنبياء لوحده كما ذكرنا، لا، ما هو في أبونا آدم، إلى أنها الأب الأكبر اللي احنا جينا من الجي بتاعه، حتى ناعي كبد يونس فيه اللي قاعد عليه في الحوت. كبد دي المادة السوداء، الطين اللي بتاخده بقانون المتشابهات، ويعرف كيفية عزف السيمفونية حتى تعرف كيفية عزف داوود وسليمان، وتؤوب معاك الجبال لأنها تؤوب بلا عازف. ما هقول لك شوف الصيف والشتاء وتمدد الرمال كده، واسمع الجمل، زوم الجبل كده، حاجة تقشعر إلى الأبدان، متعة ربانية لا يعيها إلا الله ثم أهل الله. حاجة عظيمة، حاجة عظيمة، تمدد وانكماش، تعطيك حاجة كده. يا أخي مع العصافير، يا أخي افهم فين السيمفونية حتى تعي كيفية طلع منها بما شابه بقى. ما حاجة تجعز. اللي حصل لي هو سبب بقى ما يتلى الآن على هلال رمضان، أي قرينه في الأرض. ما احنا قلنا فخلينا في اللي احنا فيه يا عم الله. يكون لك المثلث الأولي مقياس. إبراهيم إن لم ترى قلنا الأب الأكبر اللي احنا جينا منه، نشأنا منه، وبعدين اللي هنعلم نبأه، لأن احنا اللي هنتكلم باسم الأرض ونحدث عن أخبارها إلى أن نصل للزعيم الكبير اللي هنعدل له صواميل دماغه ونقول له بقى اسجد المرة الجاية تخليك محترم. اسجدوا لآدم، هوب جه الأمر اسجد ملك داخل. وبعدين يبقى اسم ننفذ الأمر وبعدين الظلم، عشان تعرف هنا مركز تدريب، هناك كويس، هنا من يعمل، هناك لا عمل بعد اليوم. ارجعنا انا الحق اعمل دربوك كان ما عادش خلاص. لازم نشوفها، ما هنشوفها بس ما نقول ارجعني عشان نزيد، لاننا غير قادرين على الزياده هنا بقدر ما اجتهدنا الى ان يهدينا الله سبحانه وتعالى لما هو في زياده. فبيكون لنا المثلث الأولي ده مقياس. عرفنا بقى قبل ما نوصل له إن الكبير جينا منه جزء بشكل لواقح رياح، تذكر لواقح رياح في لواقح رياح، ونذكر في الكتاب سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام عندما ضرب الحجر، وأول مثلث ضربه عشان المام، عشان سأل نفسه في شيء في البيت الآتي، لأن بعد ذلك هنبقى بقى رسالة وال30 يوم ويدولوا ويستهبلهم، وفي العشرة الأخرى ال40 هيطلع الكفرة اللي هم جيش السامري. فدي مقاييس أنا حكيتها وشرحتها علميا وبشكل حدوتة وبشكل قسطاس مبين كوني ذري، وكل يعمل في صمت. فيكون لنا هذا المثلث مقياس. ضرب 3 وجد بعد الثالثة الصخرة الثالثة دودة تسبح وتحمد وترفع. عرف على طول ده مثلث الطعام معنا. فهنا نرى الزعيم الأكبر اللي هنظبط له صواميل دماغه جينا منه بشكل رذاذ مجسد فيه بني آدم. اسجد ما سجدش، جه بني آدم بقى ارتقى عليون. نوع الآية لازم ينزل هنا أسفل السافلين ردنا أسفل السافلين إلا الذين آمنوا بهذا المعراج ويطلعوا تاني.